السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا في الفيديو إن شاء الله غنشوفوا التصحيح ديال التمرين الخامس إن شاء الله. إذا على بركة الله عندنا سوا f la fonction définie sur R par إذا عندي f لي x égale x au carré moins 6x plus 8. إذا السؤال الأول étudier les variations de la fonction f. Et pour étudier les variations de la fonction f, إذا أول حاجة نحسبوا الديريفي ونشوفوا السين ديالو. إذا soit x appartient à R. إذا pour les nombres dérivables sur R. Donc f prime de x. Donc égale x au carré moins 6x plus 8 prime. إذا الديريفي ديال x au carré هو 2x. الديريفي ديال moins 6x هي moins 6 كيبقى لنا غير هاد العدد. الديريفي ديال 8 هو 0 constante. Donc pour étudier d'abord le signe de 2x moins 6, ça fait pour le nombre premier degré. Donc 2x moins 6 égale à 0 équivalent à 2x égale à 6 équivalent à x égale 6 على 2 اللي هي 3. Donc ديال السين طابلو السين مباشرة ديال 2x moins 6. إذا moins l'infini plus l'infini. إذا كتنعدم في 3. إذا عندنا السين أ، السين أول كوفيسيون مضروب في الإكس. إذا بوزيتيف حيت 2 لا نيجاتيف. دونك اف بريم دو إكس كتساويها نديرو اف بريم دو إكس ها هي. ونكملو دابا نستنتجو لي فارياسيون ديال اف لا مونوطوني. إذا نيجاتيف دونك دي كرواسونت بوزيتيف دونك كرواسونت ليماج هي 3 حسبوها 3 أو كاري هي 9 موان 6 فوا 3 هي موان 18. إذا 9 ناقص 18 هي ناقص 9 ناقص 9 زائد 8 إذا ناقص 9 زائد 8 هي ناقص 1. لي ليميت نحتاجهم نحسبهم حتى هما. ليميت دو اف لي اكس lorsque x tend vers plus l'infini ou moins l'infini. إذا ندير la valeur absolue de x tend vers plus l'infini. Donc égale هي ليميت la valeur absolue de x tend vers plus l'infini f لي x هي x au carré moins 6x plus 8. Donc ناخدو الترم اللي عنده أكبر بويسونس اللي هي x كاري. دونك x اللي كان طون فيغ بلس لانفيني بلس لانفيني أو كتبقى بلس لانفيني. ولا كانت x طون فيغ موان لانفيني أو كاري حتى هي بلس لانفيني. دونك هنايا بلس لانفيني نفس الشيء تاني هنايا بلس لانفيني. دابا قالك سوا جي لا ريكستريكسيون دو اف سور لانترفال 3 بلس لانفيني. إذا غناخدو جي هي لا فونكسيون اف على لانترفال 3 بلس لانفيني. إذا أولنا في هاد الحالة quel que soit x appartient à 3 plus l'infini. شحال هي جي اكس؟ جي اكس راه هي اف لي اكس. حيت قال لك جي لا ريستريكسيون دو اف سور لانترفال اي اللي هو 3 بلس l'infini. كيمونطخ ان جي admet une fonction réciproque définie sur l'intervalle g qu'on l'on déterminera. إذا أولنا بعدا quel que soit x appartient à 3 plus l'infini أن جي إكس إيكال f لي إكس. إذا باش نهضرو أن أدمي فونكسيون ريسيبروك لي كونديسيون. إذا أولنا مباشرة أولنا f كونتيني سور 3 بلس l'infini حيت بور لي نوم غتكون جي كونتيني. أولنا جي مباشرة ونقدر ندير أولنا x associé x au carré moins 6x plus 8 continue sur 3 plus l'infini car est un polynôme. Car est un polynôme. Donc مباشرة g continue sur 3 plus l'infini. دابا عندنا جي اكس هي اف لي اكس. دابا اف كيفاش دايره المجال 3 plus l'infini كرواسونت. اون جي ستريكتومون حيت سوبيريور او ايكال 0. دونك كان 3 سوبيريور او ايكال 0 دونك 2x سوبيريور ايكال 6 دونك 2x moins 6 سوبيريور او ايكال 0. دونك كون كرواسونت على ستريكتومون حيت واخا اف بريم جي بريم دو اكس سوبيريور او ايكال 0 كتعلم غير في 3 كتعلم غير في واحد الاعداد معينه كتبقى ستريكتومون monotone strictement croissante sur 3 plus l'infini. اش بقى لينا غير ليماج ديال الانترفال جي لي 3 plus l'infini. اش كيساوي هو جي
les 3 حيت croissant j'ai les 3 ou limite ديال gx lorsque x tend vers plus l'infini donc هي j'ai les 3 حسبناها déjà هي f moins 3 هي f 3 هي moins 1 plus l'infini هذا plus l'infini donc في الحالة les conditions متحققة donc G admet une fonction réciproque G-1 définie sur quoi G les rois moins 1 plus l'infini. متفقين؟ إذا G admet une fonction réciproque G définie sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. إذا ندوزو la deuxième question. إذا قال لك déterminer G-1 pour tout x de G. إذا pour déterminer d'abord la fonction réciproque. دابا عندنا G-1 défini sur moins 1 plus l'infini و G défini sur i. إذا بينا أن G admet une fonction réciproque. إذا deuxièmement B. إذا on a G admet une fonction réciproque G-1. On a G admet une fonction réciproque G-1 définie sur G اللي هي لقيناه هو moins 1 plus l'infini. نبغي نزيد vers i بالعكس اللي يعاودنا هو 3 plus l'infini. إذا القاعدة اش تقول لي quel que soit x appartient G اللي هو moins 1 plus l'infini. شنو هي الفونكسيون اللي définie في G هي G moins 1 de x égale à y équivalent automatiquement أن pour tout y appartient à i اللي هو 3 plus l'infini. إذا شنو هي الفونكسيون اللي définie في 3 plus l'infini هي G. إذا G ل y égale x. إذا soit x appartient de l'intervalle اللي هو moins 1 plus l'infini و y appartient à 3 plus l'infini. مي غنبدا باش نوصل G moins 1 de x خاصني نوصل ل y. إذا غنبدا من G ل y égale x. G ل y égale x donc équivalent. إذا G ل y إذا G ل y هي f اللي حيت خدمنا على 3 plus l'infini دونك راه هي f هي f ل y دونك f ل y شنو هي y au carré moins 6y plus 8 égale x. دابا باش نوصل G ل moins 1 de x خاصني نوصل غير y شنو كتساوي en fonction de x دونك équivalent. دونك هذه الدوبي ديال identité remarquable. دونك identité remarquable عندنا شنو عندنا a carré moins de ab plus b carré. دونك ها هي x au carré y au carré عندنا moins خاصنا واحد de a هو هاد الكوفي هو العدد اللي كاين هنا دونك هو y. اذا باش تولي عندي 6 y غنضرب في 3. إذا بما أن نضرب في 3 خاصني نزيد بي غندير بي كواري. إذا غنزيد 3 كاري ونقص 3 كاري متفقين بليس هاد الويت اللي عندنا إيكال إكس دونك إيكيفالون. إذا هذا شنو هو ديبي ديال إيدونتي روماركابل هي إيكغيك موان دابا إيدونتي روماركابل الفاكتوريزاسيون ديالها هي أ موان بي تو كاري دونك هاد الديبي هذا شنو عطانا إيكغيك موان 3 تو كاري ياك موان 3 au carré هي 9 plus 8 égale à x. donc moins 9 plus 8 هي moins 1 moins 0 ردوها هنايا تعطينا y moins 3 au carré égale à عند moins 9 plus 8 هي moins 1 moins 0 ردوها هي plus 1. donc دابا غندخلو لا راسين باش نوصل y équivalent ان راسين y moins 3 au carré قد هذا بوزيتيف وهذا حتى هو بوزيتيف. علاش؟ حيت x كبر من ناقص 1 متفقين. اذا x زدت على 1 كتبقى كبر من 0 إيكال راسين ديال x بلس 1. دونك شحال هي راسين ديال y موان راسين ديال y موان 3 أو كاري هي لا فالور أبسولو ديال y موان 3 إيكال راسين ديال x بلس 1. دونك في هاد الحالة هنايا شنو غتساوي دابا هادي؟ واش y موان 3 ولا موان y بلس 3؟
بما ان y appartient à 3 plus l'infini donc كبر من 3 donc y كبر من 3 donc y moins 3 تكون positive donc automatiquement ان y moins 3 égale racine ديال x plus 1 donc moins 3 نحولوها هنايا بقينا y égale racine ديال x plus 1 plus 3 donc وصلنا y en fonction de x donc y شنو هي g moins 1 de x égale هاد l'expression إذن هذه g moins 1 pour tout x appartient à moins 1 plus l'infini g moins 1 de y égale la racine de x plus 1 plus 3 متفقين؟ إذن التمرين سهل ندوزو التمرين الموالي إذن soit f la fonction numérique définie par إذن f ل x عندنا هنايا égal x إذن x plus racine x plus 3 déterminer de f l'ensemble de définition de la fonction f et en déterminer df l'ensemble de définition de la fonction et donc automatiquement df هنايا égal x appartenant à r اذا عندي ما عنديش مشكل هنايا عندي مشكل هنا في داخل الراسين خاص يكون بوزيتيف x plus 3 يكون supérieur ou égal à 0 donc df اش غتساوي اذا x appartient à r tel que donc x moins 3 نحولوا هنا هي moins 3 دونك عندنا عندنا موان 3 اكس كبر من موان 3 دونك تكون على اليمين ديال موان 3 او ايكال دونك موان 3 داخله دونك دي اف اوتوماتيكمون ايكال موان 3 بلس لانفين اذا السؤال الثاني موntrer que la fonction f est continue et strictement monotone sur df اذا بالنسبه للا كونتينيتي اذا قلنا غنبداو بهاد اكس هادي بولينوميال دونك اوتوماتيكمون تكون كونتينيو sur ندخلوا حتى x plus 3 ماشي مشكل x associé x plus 3 continue sur ندخلهم بجوج في حضره ماشي مشكل اذا x associé x و x plus 3 حتى هي اي x associé x plus 3 sont fonctions ce sont des fonctions continues sur 3 plus l'infini car ce sont des polynômes متفقين les problèmes que l'on continue sur R باش نقول ان لا راسين كونتيني شنقول خاص تكون بوزيتيف et quel que soit x appartient à 3 plus l'infini moins 3 plus l'infini عندنا الانترفال هو moins 3 plus l'infini اذا quel que soit x appartient à moins 3 plus l'infini كيفاش داير السين ديال x plus 3 بوزيتيف حيت x كار x كبر من موان 3 دونك x ايكيفالون ان x بلس 3 غتكون بوزيتيف دونك بما ان x بلس 3 هي ديجا كونتيني و بوزيتيف دونك لا درتي لها لا راسين غتبقى كونتيني سور موان 3 بلس لانفيني دونك ها انت هاد x اسوسي x هي كونتيني واخرى كونتيني دونك لاصوم غيكون كونتيني دا الوغ x associé x plus racine x plus 3 كيفاش غتكون continue sur moins 3 plus l'infini متفقين دو ودي هي f continue
sur moins 3 plus l'infini. D'abord, je fais la montagne. Et donc, soit x appartient à moins 3 plus l'infini. Et donc, pour étudier la dérivée, on n'est pas dérivable à droite de moins 3, on cherche moins 3 pour calculer la dérivée. كي غادي ندير لا ديفينيسيون بوغ ايتودي لا مونطون نديرو الديريفي دابا تقرايتو نديرو الديريفي مباشر كيجي ساهل. اذا اف بريم دو اكس ايكال الديريفي ديال اكس بلس ديريفي ديال اكس بلس لا راسين اكس بلس 3. دونك الديريفي ديال اكس هو واحد بلس الديريفي ديال راسين اي هو الديريفي ديال راسين اي نذكرو به هو اي بريم على دو راسين اي. دونك عطينا اكس بلس 3 بريم على دو راسين اكس بلس 3. دونك الديريفي ديال اكس هو واحد ديريفي 3 هو يبقى لنا واحد على دو راسين اكس بلس 3. دونك هادي ستريكتومون بوزيتيف. الوغ اوتوماتيكمون اف كيفاش تكون ستريكتومون دابا كرواسون سور 0 بلس داك سور موان 3 بلس لانفيني اوفير. بما ان ديفيني في موان كونتينيو ا دروات دو موان 3 دونك ستريكتومون كرواسونت سور fermer موان 3 بلس لانفيني. دونك حنا دابا مونطرينا ان اف كونتينيو ستريكتومون monotone sur df. Soit le tête, on déduit que f admet une fonction réciproque définie sur un intervalle g qu'on en déterminera. Et donc, بينا أنها strictement croissante ou continue. Donc, elle admet une fonction réciproque définie sur واحد l'intervalle g اللي هو l'image ديال moins 3 plus l'infini. إذا نجيو هنايا. إذا on a automatiquement السؤال الثالث. إذا on a automatiquement عندنا اش عندنا f et continue et strictement croissante sur moins 3 plus l'infini. f est continue et strictement croissante sur 0 plus l'infini. Et نحسبوا دابا l'image par la fonction f ديال moins 3 plus l'infini égale. إذا اف بمعنى كرواسون دو كونتينيو غتبقى الأرض كيف ما هو. هنا ليميت ديال اف ل اكس لونسكو اكس طون فيغ بلس لانفيني. جي لي موان اف لي موان 3 موان 3 بلس 3 زيرو راسين زيرو بقات زيرو بقات لينا هنايا موان 3 بقينا حدا عوضنا بموان 3. إذا بقات زيرو بقات لينا هنايا موان 3 و ليميت بلس لانفيني ليميت اف ل اكس لونسكو اكس طون فيغ plus l'infini, là il y a limite x tend vers plus l'infini ديال x plus racine x plus 3. دابا x tend vers plus l'infini هنا plus l'infini racine plus l'infini بقات plus l'infini هنا plus l'infini la somme بقى plus l'infini. Alors في هاد الحالة donc f admet une fonction réciproque f moins 1 تاهي ديفيني في الميم الانترفال تا خرجنا بحال ديفيني في moins 3 بلس لانفين. دابا لا كيسيون جايه هي قال اش قال لنا في لا كيسيون جايه داك déterminer f moins 1 pour tout x de g. إذا on a f admet une fonction réciproque définie sur moins 3 plus f moins définie sur moins 3 plus l'infini. إذا on a مباشرة quel que soit x appartient g اللي هو moins 3 plus l'infini. عندنا f moins 1 de x automatiquement égal à y équivalent أن quel que soit y appartient i راه هو نفسه moins 3 plus l'infini. إذا f ل y égal à x. إذا soit x appartient à moins 3 plus l'infini و تا y تا هو appartient à moins 3 plus l'infini. إذا غنحسبو دابا f ل y égal à x غنجبدو y en fonction de x équivalent أن f ل y اش كتساوي هي y plus racine de y plus 3 ياك
إيكال إكس. دابا خاصنا نوصلو هاد الإكغيك هذا اش كيساوي. دابا داير نفس دي في ديال إيدونتيتي روماركابل. اش غنديرو دابا في هاد الحالة؟ إيكيفالون هاد إكغيك، بما أن إكغيك دابا هنا إكغيك كبر من موان 3 ياك، إذا غنزيدو واحد 3 هنايا تولي باش تولي عندنا بحال هادي هنايا إكغيك بلس 3. إذا غنزيدو 3 هنا غنزيدو 3 هنا بلس راسين دو إكغيك بلس 3 إيكالا إكس بلس 3 ياك. المرحلة المولية اش غنديرو في المرحلة الموالية؟ دابا ديجا عندنا هنايا هاد راسين إكغيك بلس 3 أوكار شحال كتساوي هي إكغيك بلس 3 غنديروها حيت هادي بوزيتيف، حيت إكغيك كبر من موان 3 دونك إكغيك بلس 3 لا بوزيتيف، دونك غنديرو هاد إكغيك بلس 3 هي راسين إكغيك بلس 3 أو كاري بلس راسين إكغيك بلس 3 إيكالا إكس بلس 3. دابا حد الآن مزيان. اش غنديرو من بعد؟ إذا غنجيو دابا لهنايا أ كاري بلس 2 أ بي. إذا هاد دو خاصنا 2 و أ هي هادي، دونك إيكيفالون أن شحال؟ أن راسين ديال إكغيك بلس 3 أو كاري غنديرو بلس 2 فوا راسين ديال إكغيك بلس 3. ها هي أ كاري بلس 2 أ. بقات بي هو العدد اللي غنضرب فيه باش تبقى عندنا غير هادي. دابا ضربت في 2 خاصني نقسم على 2، اذا غنضرب في 1 دومي. ها نتوما هادي هي هادي، هاد ليكسبريسيون هادي ها هي، هادي مشات مع هادي 2 مشات مع 2 بقات لنا 1 فوا هادي هي نفسها. اذا ضربت في 2 قسمت على 2. اذا باش تكتب لي ايدونتي روماركابل خاصني انت ا كاري بلس 2 ا بي بلس بي كاري. اذا غنضيف 1 على 2 او كاري غنضيفها. اذا 1 على 2 او كاري غنضيفها. اذا بلس 1 sur 2 تو او كاري. إذا بما أنني ضفت 1 sur 2 او كاري غنقص 1 sur 2 او كاري. دونك زدت 1 على 2 او كاري نقص 1 على 2 او كاري إيكالا إكس بلس 3. دونك إيكيفالون دونك هادي ديفي ديال إيدونتيتي روماركابل هادي هي أ كاري بلس 2 أ بي بلس بي كاري هي أ بلس بي تو او كاري. دونك عطينا راسين ديال إكغيك بلس 3 بلس 1 دومي تو او كاري إيكال إكس بلس 3 وهاد موان زان دومي أو كاري غنردها هنا غتولي هي بلس 1 sur 2 أو كاري هي 1 sur 4. دونك إيكيفالون أن راسين ديال إكغيك بلس 3 بلس 1 دومي أو كاري اش غيتساوي؟ هي إكس و 3 بلس 1 sur 4 3 في 4 هي 12 12 زائد 1 هي 13 هي زائد 13 على 4. حاليا متفقين. اذا شغندير دابا هنايا غندخل لها راسين باش نوصل لهاد ليكسبريسيون هادي. اذا نكمل هنايا اذا ايكيفالون ان لا راسين ديال هاد ليكسبريسيون دي كامله راسين إكغيك بلس 3 بلس 1 دومي تو كاري إيكالا كوا. إذا راسين ديالها إيكالا لا راسين ديال إكس بلس 13 على 4. إذا لا راسين ديال هادي عطينا لا فالور أبسولي ديال هاد ليكسبريسيون. لا فالور أبسولي ديال إكغيك بلس 3 بلس 1 sur 2. دونك ناخد راسين هنا وناخد راسين هنا. من بعد لا فالور أبسولي راسين ديال إكس أو كاري أون جينيرال كيساوي لا فالور أبسولي دو إكس إيكال لا راسين ديال إكس بلس 13 على 4. دونك ايكيفالون بما ان هادي بوزيتيف بلس ان او بوزيتيف بقى هذا بوزيتيف. دونك تحيد لا فالور ابسولو بقى عندنا راسين إكغيك بلس 3 بلس 1 دومي إيكال لا راسين ديال إكس بلس 13 على 4. دونك نردو هذا هنايا ايكيفالون ان راسين ديال إكغيك بلس 3 اش غيساوي؟ يساوي راسين ديال إكس بلس 13 على 4 موان 1 دومي. متفقين؟ دونك دابا اش غنديرو؟ غنرفعو الأو كاري باش نحيدو هاد الكاري. دونك ايكيفالون ان راسين إكغيك بلس 3 أو كاري إيكالا لا راسين ديال إكس بلس 13 على 4 موان 1 دومي تو أو كاري. دونك ملي غنرفعو أو كاري بقى لنا إكغيك بلس 3 إيكال هاد ليكسبريسيون هادي. إذا راسين إكس بلس 13 على 4 موان 1 دومي أو كاري. دابا 3 نحولو هنايا إيكيفالون أن إكغيك إيكال لا راسين ديال إكس بلس 13 على 4 موان 1 دومي تو أو كاري موان 3. متفقين؟
دونك نكمل هنايا إيكيفالون. إذا إكغيك شناهي هي اف موان 1 دو إكس إيكال. إذا لا راسين ديال إكس بلس 13 على 4 موان 1 دومي تو أو كاري موان 3. هادي هي ليكسبرسيون ديال اف موان 1 دو إكس. إذا نتمنى تكونوا فهمتوا ليها، وإلى الفيديو القادم إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.